قبل شوي صارت هزة أرضية شعر فيها كل سكان سوريا، حتى بعض المناطق بلبنان وبالأردن وبفلسطين وبجنوب تركيا حسوا بهاي الهزة. بعد الهزة نزلوا الناس على الشارع خوفا من تهدم بيوتهم، طبعا ما بنلاموا لأنهم عايشين لوعة قبل، لوعة زلزال مدمر. نزلوا الناس على الشارع خوفا من تهدم بيوتهم اللي بالأصل قسم كبير منها متصدع بفعل الزلزال الماضي. فبتفاجئوا بقصف نظام الأسد المجرم بلدتي سرمين وآفس بريف إدلب. تخيلوا هذا النظام المجرم بعد دقائق بس من الهزة وهي الناس بالشارع بيجي بيفتح راجمة صواريخ على الأحياء السكنية بسرمين وبآفس. تخيلوا كمية الإجرام. تخيلوا هذا النظام اللي ما بفوت فرصة ليثبت للعالم ترى أنا مجرم، شوفوني أنا مجرم. وفوق كل شيء بيجوا بيقولوا لنا انتم لازم تتصالحوا مع هذا النظام، انتم لازم يعني تعيشوا معه، والدول بتركض لتطبع مع هذا النظام المجرم. هذا نظام الناس بالشارع خايفه من الهزه، من تصدع البيوت بيجي بيقصفها. هذا نظام يعني نظام مجرم بكل ما تعنيه الكلمه. ما مر علي بكل كتب التاريخ انه في نظام مجرم، انه في نظام اقذر واحقر من هذا النظام اللي الله ابتلانا فيه.